مرحبا بكم في الدوزيام بارتي من الاكزرسيس. كان هذا اول فيديو تراه لازم ترجعوا تشوفوا البارتي الاولى، حطيت لكم اللين في الديسكريبسيون نتاع الفيديو. نبداو نقراو الاكزرسيس نتاعنا. Au début de l'année N+1, confrontés aux difficultés de l'industrie textile, les associés se trouvent face à une opportunité qui consiste à fabriquer pour le compte d'un client un nouvel article pull en laine pour une durée minimale de 5 ans. Pour saisir cette opportunité et élargir la gamme de produits, les associés ont décidé de créer une nouvelle unité de production et d'acquérir de nouvelles machines à tricoter. صناعة النسيج قاعدة تعيش بريود صعيبة، على هذاك لي زاسوسيي قرروا باش يعملوا برودوي جديد اسمه بول اون لين pour élargir la gamme des produits. Pour ce faire, la société est entrée en relation avec 4 fournisseurs dont les offres sont هذوما les 4 fournisseurs نتاعنا سامي، نجلة، إلكترو et ABC. Les exigences de la société sont garantie minimum 2 ans, délai de livraison maximum 1 mois. Si la différence de prix ne dépasse pas 500 dinars, la société choisira le fournisseur qui offre la meilleure garantie. Travail à faire. Quel est l'objectif de ce investissement? Quel est le type d'investissement réalisé par la société? La société a choisi le fournisseur SEMI à telle raison justifiée. Établisez la facture numéro 1500 adressée par SEMI le 2 février N+1. نرجع نقراو الكيستيون 1. Quel est l'objectif de ce investissement? شنو هو الهدف بالاستثمار نتاعنا؟ L'objectif de ce investissement est l'expansion. الهدف من الاستثمار نتاعنا هو l'expansion. علاش؟ نرجعو نقراو هوني في الدوني نتاعنا. Pour saisir cette opportunité et élargir la gamme de produits. معناها هو باش يولي يصنع برودوي جديد ويكبر في الجام دي برودوي. ما ينجمش يكون الأوبجيكتيف دو كرياسيون كيف ما فسرناه في البارتي الأولى، وما ينجمش يكون دو مودرنيزاسيون على خاطر هو ماهوش هو قاعد هو باش يشري ماشين مودرن، هو لهنا باش يشري ماشين باش يصنع بها برودوي جديد اللي هو بول اون لين. Deuxième question. Quel est le type d'investissement réalisé par la société? La société باش تشري ماشين، دونك الماشين هي c'est un investissement corporel، ماهيش انكوربوريل على خاطر هي حاجة ملموسة وما تنجمش تكون فينانسيير. دونك نكتبو هوني. Deuxième question. La nature de l'investissement est corporelle. Normalement انتم متعودين تفرقوا ما بين الكوربوريل والانكوربوريل والفينانسيير. Question 3. La société a choisi le fournisseur SEMI à telle raison justifiée. نرجعو نقراو les exigences de la société. Sont garantie minimum 2 ans, délai de livraison maximum 1 mois. Si la différence de prix ne dépasse pas 500 dinars, la société choisira le fournisseur qui offre la meilleure garantie. نقراو هوني les fournisseurs نتاعنا عندنا fournisseur سامي، نجلة، إلكترو و ABC. أول حاجة باش نبداو بالغارونتي مينيموم 2 ans. والأنتربريز ما تنجمش تقبل فورنيسور يعطيها غارونتي أقل من عامين. نشوفو الفورنيسور. نبداو بالفورنيسور الأول اللي هو سامي باش يعطينا 3 ans. دونك حاجة باهية و بيان سور أنتربريز باش تقبل. فورنيسور نجلة باش تعطينا 2 ans. اوتوماتيكمون باش نقبلو زادا. الفورنيسور إلكترو مينجم يعطينا كان عام واحد، دونك باش نرفضو على خاطر الأنتربريز طالبة عامين. الفورنيسور ABC باش يعطينا 2 ans، دونك باش نقبلو. توا délai de livraison maximum 1 mois. فورنيسور سامي باش يعطينا 1 mois، دونك باش نقبلو. فورنيسور نجلة باش تعطينا 25 jours، وهي حاجة باهية لازمنا نقبلو زادا خاطر أقل من شهر. الفورنيسور إلكترو ديجا احنا فسقنا عليه هذاك ما نحسبوهش،
توا fournisseur ABC باش يعطينا 2 mois. وهوني احنا قلنا طالبين 1 mois maximum 1 mois. دونك ما نجموش نقبلو fournisseur ABC. وهوني فسخنا على الفورنيسور إلكترو، فسخنا على الفورنيسور ABC. نجيو هوني troisièmement on va éliminer l'offre du fournisseur ABC car le délai de livraison dépasse 1 mois et on va éliminer l'offre du fournisseur Electro car la garantie est inférieure à 2 ans. On va comparer entre l'offre du fournisseur SEMI et celui de Najla. عندنا هوني المونطون بروت باش نحيو من الريميز باش نلقاو نت كوميرسيال نزيدو البور والانستالاسيون باش نلقاو الكو داكيزيسيون. نمشيو نشوفو المونطون بروت نتاع الفورنيسور سيمي. فورنيسور سيمي باش يعطينا المونطون بروت 70,000 دينار. نكتبو هوني 70,000 دينار. توا باش نحيو منو الريميز نمشيو نشوفو الريميز نتاعنا 10%. كيفاش باش نلقاوها احنا الريميز؟ خاطر هو عطينا بورسونتاج باش نعمل المونطون بروت نتاعنا اللي هو 70,000 دينار فوا 10% باش نلقاو 7,000 دينار. توا النت كوميرسيال هو المونطون بروت موان الريميز، معناها 70,000 دينار موان 7,000 دينار باش نلقاو 63,000 دينار. 63,000 دينار. توا نشوفو البور والانستالاسيون. البور أورتيفيا 12% عندنا 200 دينار والانستالاسيون أورتيفيا 18% عطينا ديجا هو 1800 دينار. نرجعو هوني نكتبو بور 200 الانستالاسيون 1800 دينار. باهي النت كوميرسيال اللي هو 63,000 دينار بلس 200 plus 1800 دينار باش نلقاو الكو داكيزيسيون 65,000 دينار. 65,000 دينار. توا باش نخدمو الفورنيسور نجلة نمشيو نشوفو المونطون بروت. مونطون بروت تاع الفورنيسور نجلة 71,000 دينار. نكتبو 71,000 دينار. توا الريميز 11%. باش نلقاو الريميز باش نعملو 71,000 فوا 11%. نلقاوها 7,810. 7,810. توا باش نحسبو النت كوميرسيال اللي هو المونطون بروت موان الريميز باش نلقاو 63,190. 63,190. باهي توا نمشيو نشوفو البور. البور سوسيتي نجلة عندنا غراتوي معناش معناها رهنا بور. باهي الانستالاسيون 1550 دينار. هوني نحط القيران لهنا 1550 دينار معناها الكو داكيزيسيون نت كوميرسيال بلس الانستالاسيون باش نلقاو 64,740. بعد ما حسبنا الكو داكيزيسيون تاع فورنيسور سيمي و فورنيسور نجلة نجيو هوني ونقراو. Si la différence de prix ne dépasse pas 500 dinars, la société choisira le fournisseur qui offre la meilleure garantie. Donc, احنا لازمنا نحسبو la différence des prix. La différence ما بين le prix d'acquisition تاع fournisseur سيمي و le prix و le coût d'acquisition تاع fournisseur نجلة. Donc
la différence de prix égale 65 000 moins 64 740 باش نلقاوها 260. دونك 260 هي أقل من 500. دونك في الحالة هذه شنو باش نختارو؟ باش نختارو الفورنيسور سامي. Oui, l'entreprise a raison de choisir l'offre de fournisseur SEMI car il offre la meilleure garantie. Question 4. Établissez la facture numéro 1500 adressée par SEMI le 2 février N plus 1. نمشي نشوفو الفاكتور نتاعنا. هذه الفاكتور عندنا المونطون بروت remise 10% net commercial TVA 18% port TVA 12% installation و TVA 18%. نمشي نشوفو المونطون بروت تاع الفورنيسور سامي اللي هو 70,000 دينار. نكتبو 70,000 دينار في المونطون بروت. Remise 10%. نلقاوها 7,000. النت كوميرسيال اللي هو المونطون بروت موان ريميز باش نلقاوها 63,000 دينار. باهي توا التيفيا 18%. معناها النت كوميرسيال اللي هو 63,000 دينار فوا 18% باش نلقاوه 11,340. 11,340. البور اللي هو شفناه بكري 200 دينار. توا TVA 12% sur port معناها 200 fois 12% باش نلقاوه 27. توا الانستالاسيون اللي هي شفناها بكري 1800 دينار. 1800 دينار. التيفيا 18% على الانستالاسيون باش نلقاوها 324. 324. توا النت أبيي. النت أبيي هو النت كوميرسيال بلس TVA plus port plus TVA sur port plus installation plus TVA sur installation. باش نلقاو النت أبيي 76,000 دينار 688. كان هذا الإكسرسيس متاعنا. نتلاقاو إن شاء الله في دي زيكزارسيس جدد.